قبل وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أراد أن يزور شهداء أحد، فذهب لشهداء أحد ووقف على قبور الشهداء وقال: السلام عليكم يا شهداء أحد، أنتم السابقون ونحن إن شاء الله بكم لاحقون، وإني بكم إن شاء الله لاحق. وأثناء عودته بكى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالوا: ما يبكيك يا رسول الله؟ قال: اشتقت لإخواني. قالوا: أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ قال: لا، أنتم أصحابي، أما إخواني فقوم يأتون من بعدي يؤمنون بي ولم يروني، يؤمنون بي ولم يروني، يؤمنون بي ولم يروني، يؤمنون بي ولم يروني. أبدى غلام أحمد عليه السلام اهتماما خاصا بالعلوم الدينية، وكانت دراسته العميقة للقرآن الكريم تحتل مكان الصدارة دائما. كرس وقتا طويلا للعبادة والصلاة ودراسة القرآن الكريم. منذ حوالي عام 1872 بدأ يعرف بين الناس بأنه البطل الذي يدافع عن الإسلام ضد هجوم المبشرين المسيحيين وفئات الهندوس. قام حضرته بتوجيه من الله بتأليف كتاب ضخم سماه البراهين الأحمدية على أحقية كتاب الله القرآن والنبوة المحمدية. وفي مارس آذار من عام 1888 تلقى الأمر من الله تعالى بأخذ البيعة وتأسيس جماعة من المؤمنين. وفي 20 من رجب عام 1306 الهجري جاء اليوم الموعود الذي ولدت فيه الجماعة المباركة، ونال شرف البيعة الأولى المولوي الحكيم نور الدين القرشي رضي الله عنه. عام 1890 كتب سيدنا أحمد عليه السلام كتابين: فتح الإسلام وتوضيح المرام، ثم أضاف إليهما كتابه الثالث إزالة الأوهام. وقد أوضح في هذه الكتب الثلاثة حقيقة دعواه التي أعلنها، وبين فيها أنه هو الإمام المهدي المنتظر، وأنه المسيح الموعود به للأمة. وأما المبشرون المسيحيون فقد أدركوا أنهم إذا سمحوا لدعوة ميرزا غلام أحمد أن تنتشر بين الناس فسيكون في ذلك القضاء على المسيحية وعقائدها، وسينتهي الأمر بكسر الصليب الذي تقوم عليه عقيدة الكفارة، وهي قوام المسيحية وعمودها الفقري، وبذلك تنهار عقيدة التثليث، ويذهب كل عملهم وجهودهم ومخططاتهم لتنصير الهند أدراج الرياح. لذلك فقد دبر هؤلاء المبشرون المسيحيون الخطط، ووصل بهم الأمر إلى أنهم تآمروا مع أسيادهم وأولياء نعمتهم من المبشرين المسيحيين، فنسبوا التهم المزورة لسيدنا أحمد وجروه أمام المحاكم البريطانية أملا في أن يثبتوا عليه جرما لم يرتكب، ومحاولة للتخلص منه ولو باستغلال القانون ضده. علمه الله تعالى 40,000 من مصادر اللغة العربية في ليلة واحدة، واستطاع بعد ذلك أن يكتب الكتب في هذه اللغة الكريمة، حيث وصلت مؤلفاته بالعربية إلى ما يزيد عن 20 كتابا يتضمن قصائد إعجازية في مدح الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وصحبه رضوان الله عليهم. حين اكتمل القمر بدرا في الليلة 13 من رمضان عام 1311 هجرية الموفق ل 1894 ميلادية، تحقق نبأ رسول الله صلى الله عليه وسلم تأييدا للإمام المهدي عليه السلام، وانخسف القمر كما جاء في الحديث الشريف.
وفي 24 من ربيع الثاني الموافق 26 من أيار 1908 توفي سيدنا أحمد عليه السلام، وتم اختيار مولانا نور الدين القرشي رضي الله عنه ليحمل الأمانة الثقيلة لخلافة سيدنا أحمد بعد الاستخارة والدعاء. كان كاتبا موهوبا وعالما ومفكرا فاضلا، وقادته خبرته في علم الطب ليكون الطبيب الخاص لمهراجا كشمير لعدة سنوات. عرف بأنه شغوف بالدين الإسلامي، وكان يفكر دائما في تحسين وضع الفقراء. كان كريما رغم فقر حاله، وأعجب كل من حوله بتواضعه ورقة فؤاده وصبره ونكرانه لذاته. كان له الشرف بأن يكون أول مبايع لحضرة الإمام المهدي عليه السلام. كلفه المسيح الموعود عليه السلام بإلقاء دروس في تفسير القرآن، حيث كان شرحه للقرآن الكريم رائعا يسلب عقول السامعين. قام حضرة الخليفة الأول بالعديد من الإنجازات الهامة في الجماعة الإسلامية الأحمدية. وضع حضرته أسس نظام الخلافة، ووقف صامدا في وجه ما رافق ذلك من مؤامرات حاكتها زلات الحاسدين. تمت في عهده ترجمة معاني القرآن الكريم للغة الإنجليزية. قام بإرسال أول بعثة تبشيرية إسلامية إلى إنجلترا. تم في عهده توسيع المسجد الأقصى والمدرسة العليا لتعليم الإسلام ومساكن الجماعة الإسلامية الأحمدية. أسست في عهده مطبوعات هامة تتحدث عن نشاط الجماعة الإسلامية الأحمدية، منها جريدة الفضل. اعملوا على تنمية الحب والمودة فيما بينكم، وتجنبوا النزاع والفرقة، ولا يأخذكم بأحد سوء الظن، وإن تضايق منكم أحد فتحلوا بالصبر الجميل، وحافظوا دوما على الدعاء والابتهال إلى الله تبارك وتعالى. ضعوا في اعتباركم دائما أنه حيثما أصاب التباطؤ تقدم الجماعة، فإنه ينبغي على أولئك الذين يشغلون مناصب إدارية أن يتوضأوا ويبتهلوا إلى الله تعالى في الصلاة، وأن يخرجوا الصدقات وينفقوا في سبيل الله بصفة شخصية، حتى يرضى الله تعالى بأن يزيل كل عائق من طريق تقدم الجماعة. لقد أهمل العالم اليوم استخدام سلاح الدعاء، ولكن ينبغي على أفراد جماعتنا أن يشحذوه ويتقلدوه ويستعملوه دوما، وينبغي عليهم أن يدعوا الله تعالى دائما ولا يملوا أبدا من الدعاء والابتهال إليه سبحانه. توفي حضرة الخليفة الأول رضي الله عنه يوم الجمعة 13 من آذار مارس لعام 1914. دام عهد خلافته المبارك منذ عام 1914 حتى عام 1965. أسس حضرته نظاما محكما لنشر تعاليم الإسلام داخل البلاد وخارجها، وأبدى رغبته بوجود رجال يتقنون لغات متعددة من أجل سهولة نشر الإسلام. ولذلك الهدف أسس هيئة للدعوة والتبليغ في العام 1919 والمدرسة الإسلامية الأحمدية، ومن خلالهما سعى لتأمين بعثات تبشيرية إسلامية، مما أدى إلى افتتاح مراكز تبشيرية في 46 بلدا في ذلك الوقت. قام حضرته بتفسير القرآن الكريم ما عدا بعض السور باللغة الأردية،
ونشرت معظم هذه التفاسير في 10 مجلدات سميت بالتفسير الكبير. يبلغ عدد مصنفاته زهاء 300 كتاب. أقام تنظيمات مساعدة مستقلة في الجماعة الإسلامية الأحمدية، وقد وضع حجر الأساس لمسجد الفضل في لندن، أول مسجد شيدته الجماعة خارج الهند، ومن ثم عرج في الطريق عند رجوعه من أوروبا على مصر والشام وفلسطين. تلا رحلته هذه وصول حضرة الأستاذ جلال الدين شمس رضي الله عنه إلى دمشق في سنة 1924 لفتح مركز الجماعة الإسلامية الأحمدية هناك. وتم في سبتمبر 1925 تأسيس مركز الجماعة الإسلامية الأحمدية في إندونيسيا على يد حضرة المولوي رحمة الله رضي الله عنه. وافتتح السيد الشيخ عبد القادر مسجد الفضل بلندن في 3 من شهر أكتوبر عام 1926. كما وضع حضرة الأستاذ جلال الدين شمس حجر الأساس لجامع سيدنا محمود في الكبابير، والتي تقع في حيفا في 3 من شهر نيسان لعام 1931. وفي 27 من أيار لعام 1935 فتح مركز الجماعة الإسلامية الأحمدية في هونغ كونغ. وفتح مركز الجماعة الإسلامية الأحمدية في اليابان في 4 من شهر حزيران عام 1935. وفي 27 لشهر آب عام 1949 فتحت الجماعة بفضل الله تعالى مركزا جديدا في لبنان. زادت أوضاع المسلمين السياسية في الهند سوءا، فاضطرت الجماعة أن تهاجر، فهاجر حضرة المصلح الموعود الخليفة الثاني مع جماعته من الهند إلى باكستان في 31 من آب لعام 1947. وأسس رضي الله عنه مدينة ربوة في 20 من أيلول لعام 1948، وتحت قيادته انتشرت الجماعة الإسلامية الأحمدية في مختلف بقاع العالم بسرعة فائقة. بقي حضرته في منصب الخلافة حوالي 52 سنة كانت حافلة بجلائل الأعمال، وقد لقي ربه في 8 من تشرين الثاني نوفمبر من عام 1965. ازدهرت الجماعة الإسلامية الأحمدية في ظل خلافته المباركة بسرعة ملحوظة في نشر الإسلام عبر كثرة الأبنية والمدارس والجامعات والمستشفيات ومراكز التعليم والمساجد وحركة الترجمة ونشر القرآن الكريم. افتتح مسجد ناصر في السويد، ووضع حجر الأساس لجامع البشارات في بيدروباد بإسبانيا عام 1978. امتدت فترة خلافته المباركة إلى 17 عاما قاد فيها الجماعة بهمة وثبات. قام بعدة مشاريع، منها مشروع نصرة جيهان للنهوض بالشعب الإفريقي تعليميا وطبيا. وقد لقي رفيقه الأعلى في 8 من يونيو حزيران عام 1982. الخليفة الرابع حضرة ميرزا طاهر أحمد رحمه الله. ما أن شرفه الله بمقام الخلافة سنة 1982 نفخ في نفوس أبناء الجماعة روحا وحماسا شديدين لنشر الدعوة بالحكمة والموعظة الحسنة والقدوة الطيبة. لقد منحه الله مواهب عديدة في الخطابة والكتابة، ولقد أثرت كتبه تراث الجماعة الإسلامية الأحمدية. حققت الجماعة الإسلامية الأحمدية في عهده المبارك
تطورا على جميع الصعد الجغرافية والفكرية والروحية والتاريخية. لقد وسع حضرته جهود التبشير ونشر المطبوعات، فانتشرت الأحمدية في أكثر من 150 بلدا. في عهد حضرته المبارك تمت ترجمة ونشر القرآن الكريم كاملا إلى 51 لغة، كما افتتح أول مسجد في إسبانيا وهو مسجد البشارات، وذلك بعد 500 سنة من خروج المسلمين من تلك البلاد. زار حضرته خلال تواجده في أوروبا معظم الدول الأوروبية، وأسس مراكز تبشيرية في مختلف دولها، كما سافر إلى كندا حيث وضع حجر الأساس لمسجد بيت الإسلام، أول مسجد أحمدي في كندا. أنشئت في عهد حضرته أول قناة إسلامية فضائية، قناة التلفزيون الإسلامي الأحمدي MTA، والتي تبث إلى جميع أنحاء العالم بأكثر من 5 لغات، وتم إنشاؤها من تبرعات أعضاء الجماعة الإسلامية الأحمدية في العالم. وقد شارك حضرته في العديد من البرامج التلفزيونية الهادفة، ومنها برنامج لقاء مع العرب، والذي امتدت حلقاته إلى ما يزيد عن 400 حلقة. أنزل الله إليكم ذكر رسولا يتلو عليكم آيات الله. فجع الزمان ورجت الأكوان، والشمس قد كسفت بها أشجان. فجع الأنام بموت طاهر أحمدا، فالكون مكروب به أحزان. انتقل حضرته إلى جوار ربه في 19 من إبريل نيسان عام 2003. الخليفة الخامس حضرة ميرزا مسرور أحمد أيده الله بنصره العزيز. It is my fear that in view of the direction in which things are moving today, the political and economic dynamics of the countries of the world may lead to a world war. Therefore, it is the duty of the superpowers to sit down and find a solution to save humanity from the brink of disaster. حبذا مسرور أحمد يا أمير المؤمنين، يا أنيس الخلق يا مثوى قلوب الحائرين. حبذا مسرور أحمد يا أمير المؤمنين، يا أنيس الخلق يا مثوى قلوب الحائرين. حبذا مسرور أحمد يا أمير المؤمنين، يا أنيس الخلق يا مثوى قلوب الحائرين. حبذا مسرور أحمد يا أمير المؤمنين، يا أنيس الخلق يا مثوى قلوب الحائرين. حبذا مسرور أحمد يا أمير المؤمنين، يا أنيس الخلق يا مثوى قلوب الحائرين. حبذا مسرور أحمد يا أمير المؤمنين، يا أنيس الخلق يا مثوى قلوب الحائرين. حبذا مسرور أحمد يا أمير المؤمنين، يا أنيس الخلق يا مثوى قلوب الحائرين. حبذا مسرور أحمد يا أمير المؤمنين، يا أنيس الخلق يا مثوى قلوب الحائرين. حبذا مسرور أحمد يا أمير المؤمنين، يا أنيس الخلق يا مثوى قلوب الحائرين. نحمد الله المعين تائبين عابدين أجمعين وارتضانا مسلمين. الذي أرسل الهادي محمد صفوة الخلق منهجا رحمة للعالمين. نحمد الله هل معينا تائبين عابدين
إذ هدانا أجمعين وارتضانا مسلمين نحمد الله الذي قد أرسل الهادي محمد صفوة الخلق المنادى رحمة للعالمين نحمد الله المعين تائبين عابدين إذ هدانا أجمعين وارتضانا مسلمين نحمد الله الذي قد أرسل الهادي الله أكبر الله أكبر. ألا تبدو الأمور أكثر وضوحا عندما تضيء مصابيح محمد؟ سفينة الإمام المهدي في الانتظار. ألا تريدون أن تعتصموا بحبل الله عسى أن تغرقوا في بحر الفضل الإلهي أو تحلقوا في سماء المحبة والعرفان، فستبصر ويبصرون ثلة من الأولين وثلة من الآخرين على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.